كريم؟ ايه وسيم؟ كريم كريم هيدي كريم. كريم انا اسلوبي غير اسلوب ال trainers الثانيين. انا ببتكر بشر. انا من ولا شيء، من ولا شيء هلا انت بدي اعمل منك شيء. اول شيء على لك اليوم International Chest Day العالمي، كل نهار تنين هيك بدنا نقضيها من هلا لاخر السنة. هلا بنعمل bench press، بتعلي كلك سوا، ايوه بتنزلها على صدرك من تحت، ما بعمل لك، وبتنقفها طلوع. يا اخي شو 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 مش عم بقدر. عيط عيط عيط. شو شو مش عم بقدر احرك ايدي، بس مش عم اتحرك معك. الوجع الضعف عم بغادر جسمك. بدي مستشفى. الوجع مؤقت بس عزة النفس أبدية راحت معك. راحت أبدية شكلها، خلاص راحت أبدية. أنا fitness trainer غير ال average، رح يكون بتبرع مني. أول شيء ينعاد عليك اليوم International Chest Day، معروف اليوم كل نهار international. هلا بدنا نعمل هيدي حركة اسمها bench press، بدك تكمشهم هيك، بدك تكمشهم هيك. okay.